ما خليها بالكاميرا. على وجهي. هذا. ما تجي السحر ولك. تعال اعطينا رقية رندي. سحور سحور. تعطيك لفة، تعال. تعطيك لفة بيض سلق لو شنو تريد؟ شنو من هاي؟ مخلمة؟ هاك تعال. هي كبيرة، خلصها واسوي لك بعد. هاك هذا قلاص مو صوجي ولا خلينا نسوي لك شاي. هاي يطبق بيها شو اسمه القلاص على مود ما يبرد الشاي. ها واو، الشاي حار. الله يعافيك من قلبي. وشرنده ولا الودان راح يقوم يمجد ولا ترد تمرقصين. مو بس انا، حتى ما نرقص، حتى من 3 ساعة هو كلنا نرقص وياه على الوقت. انا قاعد بغرفتي. كلر قاعد بغرفتك. فجيت كان يقوم زيادة بالسبحة يسوي هيجي. تمام يلا. سمع سمع معه. هاي السبعة 700 الصبح بالليل الصبح الصبح. احد الكاميرا عليكم حتى يصوركم. ما ما تعرف تسجل. هو ما يقلدني. وش عمي تعال سحري. وينه؟ أبغى دارت علينا. لا هاي ايش على الباذنجانه هيا قبق مال القلاص عم ما يبغى شاي. لا. انا البارحة سبحت ما دارت. وش اليوم جمعة رنده ولا رنده ذكر الله. حرام، بسبب اللي صدقيني انا اخذني وايز. اليوم جمعة شغلك قرآن، شغلك شو اسمه. حرام حرام، استغفر الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. باي. بعد قد نصب رمضان. يوم 6 شنو وقفي؟ يوم 7 هاي من هسه الحين يسوي الوقت طويل. وي الوقت طويل، عبالك صار لي سنة صايمة. لا عمي وين؟ انا هم كل ساعة اقول جوع. هو بس غدا ما نتغدى احنا، ليش هالقد نجوع؟ شو صار الساعة ب8:30 ب9 يقتلني الجوع اموت. شنو السالفة؟ بالكاظم. الساعة 3. يلا جماعة يأذن. احد ما سحريك. 5 وذن. يما قلبي راح يوقف. جيب لي الحليب هنا، انا اخذ حليب. رنده طلعي لي رقية هنا بالثلاجة وطلعي لي ليمون. رقية؟ اي عندي رقية. من يوم عندنا رقي وانا مشتهي رقي من الصبح. ودي لك شيف لثير خطية صايم. انا عفس عليكم. يوم صدق انا اغسلي لي سكينة وياك، هاي السكينة غسلي قصبي الرقية. ابي كلام اغسل هاي يصخرون الكلبة، الكلبة تسخر وياها. يعني انا كلبة. اي. وديني علاوي. اي هاي كل ما طشرتي. لحظة خليني نكتها، خليني اجيب السكينة. قص شيافة صغار على مود يكفي. ايوه انا قص، ما حد يجيسها موتك راسك. شعلومة يا وين الحلو. شكرا ابو عراق. انت انت قاعد بالليل. تردون لك لو شيله. طويل بعد لفة. اسوي بيضة سلك، هاي يجوع المخلمة. بيضة سلك حتى ما تجوع. هاك امس وديت بيتزا ما جابت لنا رنده بالليل، عدتكم انكم تسحرون بيها. شنو وين؟ بيتزا ليش ما جبتي لهم خطيه يسحرون بيها؟ بيتزا معزف. ها. شو اسوي لو برات انا اجيب لي رنده شيافه صغار حتى يكفي لهم. من تدللين من عيوني، عيوني الك. الله يسلم عيونك عيني. Thank you so much. أول مرة عندي هيك. شنو أول مرة تعلم صديقات؟ صدقني أنا ما هيك غازل غزل، أنا غزل. مو تروح عند قبقان شاي نفسي، هذا بس انا قبق هيك. هاي العلاوي، خذها علاوي. هاي شنو خالة؟ باذنجانية. بس باذنجان. هاي البيضة شنو، مسلوقة؟ ابا مسلوقة. شعلومة، وين الحلو من يومه؟ يوم جمعة. استغفر الله، اللهم إني الدنيا مغيمة. يا يروح سوق الجمعة الحين، وش سوق الجمعة؟ انا اذا ظليت سهرانة اروح، اذا ما تريد هاك. مو عندي بيت. خل توديني التليفون. فاتحة بث. توديني التليفون. ودي انت حبابة. انا ما احكي، okay؟ تودي له؟ ايوه. يلا ودي له. طيب. حبك between what I do. اثير، اسوي لك بعد لفة؟ اثير. لحد يجي هسه اوديها واجي. وديها وتعال. اللي القى ناقصه واحده اقلب البيت على راسي. تريد شاي علاوي؟ شبعت علاوي، شاي تريد؟ علاوي. أدبي شفته. ترى أنا جيت متأخر، هذا المدة أقدر. يا ليش تجيسين بدون ما اقول لك؟ ما عندك كبرها. اي حتى لو عندك كبرى. أروح. انا ممتلكات ما احب احد يجيسها، ما احب احد يقرب على أنا ممتلكاتي. حيوان. شيء لا تسحب بالبطانية. احد ممتلكاتي. صدقوني أعطيكم كم. تدرين اول ما عضيت عبالي صايمه وفطرت. أنا رحت ما أدري. تمام صديق. أي. كذاب. صدقيني. كذاب، نفر كذاب انت. صدقيني. ما صدقت. أنا يصير. البارحة مو صايم، هجموني، راح ضربت دجاج بالمطعم وشربت شاي ونسيت انه تبين بعد؟ لا شبعت، الديمونة. يا هاي كهلية، ما حد يريد؟ ما حد يريد. Thank you so much، شكرا so much. حبك تني. هي عندك أنا عم تطبخ جون كوك. اني جنكوك هو يطبخ، لا انا ما. من يوم تتعلم تطبخ. انا اقول لك علاوي. رحت عندي بايسكل. منين نجيب بايسكل؟ من سوق الجمعة. شوي بعد، خلينا نشوف اذا ما مطرت نطلع سوق الجمعة. زخها. ايش ما ادري. حالوب. شاو اذا زختها حاله بتاكسي ب 2000 دينار تجيب لنا هنا. أنا بعد. شاشيني مثلا زينب راح تموع من المطر، اروح سوق الجمعه واخذ المعيطريه وياي، والقى النسوان هناك مبسطه، واجيب هاي الحمره من هاي ام الربع وام ال 500، اترس العلاقه ايش كبرها ابو 15000، قونيه كامله كلها بربع ام 500. ليش قاعد قال بايسكل نظيف نفس مالتك القديم؟ ابو عراق شكرا، اسوي ترندات بيه هنا، اجيب لي فد قونيه. مراتي بارد، طيب صدق هاي باردة تخبل. عندنا زرق القلوب أرجع مو. اذا جات الجهاز اكسر ابوها. قاعد علي بيض علي. انت بتخصص كافي كسر وجع وخري شعلومة. يوم الاثنين تجيني القناة، تجيبون ان شاء الله الهوية مالتي، انضميت للقناة انا ان شاء الله يوم الاثنين. معجون فوق العشق والمعشوق. راح اصير ممثلة. انت صرت ممثلة. صلوات على. انضميت للقناة، راح اصير ممثلة بالقناة. ها صدق، من الحين. ايه. جيبي وياك هذا دفتر رسم، لا لا جيبي. يقولون يوم يقولون ان شاء الله كوين يحبني، يقولون ان شاء الله اسوي مقلب. لا امير هنا اذا جت آية الناس نام تلتم عليها متابعينها شارعنا. ادفعهم بالعودة كسرهم تكسر يخسر بابنا. يلتمون هنا علينا. ما حد يدخل، ما يطلع. ها. أنا يقول جواز حسين في الساحة. نعم صدق. صدقوني هنا عندها شو اسمه، عندها مخرجين وياها وش اسمه، ما حد يوصل. في موقف في الباب. الزعاطط تلتم ما عليها. فيها تعرف كيف ما حد يجي. عندي يجي حميد. من يجي؟ حميدو. عندنا اطلع له. يجي حميدو. شبيك البارحة؟ حبيبي خاف. شبيه البارحة؟ يقولون شبيك البارحة؟ شبيه البارحة؟ علاوي. طيتي رقي، طيتي رقية؟ ايوه. حبك قتلني، what I do. ايوه. بيني وبينك 50. يلا انا راح اسوي لك شعر. والنتيجة I love you. يندار كل العمر. نزلت لا بيها. يندار. قديمة. قديمة، سوي غيرها. شوية نوم انا. هذه مو شعر. كان شعره، انا هم مو شعره. ذكرى اذكرك والقلب لم ينساك، لا تظن انساك حتى يشب الشباب ويزيد العذاب ويخرج الميت من تحت التراب. اشتاقت لك العين وانت في سواد. هاي شنو سؤال؟ ما سمعت معك هذا. أمير. لو عمره 100 يصير. وامشي على عصه. والقلب لو ينساك. صدقنا قصه. أفا. هذول قديمات. تذكرين هاي مال فاضل من قال الحب عذاب قاتل الذباب. هاي فاضل دوم يسوي لي الحب عذاب قاتل الذباب. اتذكرها. شفت فاضل من طلعوا يركض على اساس هذا فاضل. انا اقول قالوا لي بالتعليقات وين تردين؟ قلت لهم اريد اروح الفاضل، اريد اودي له بشيشين. طلعوا فاضل يركض على اساس فاضل. منين فاضل؟ فاضل مو سمين، هذا ضعيف اللي ودوه طلعوه. لا حبيبي. وين؟ طلعوه يركض. طلع ابو الراندا. وين؟ وش طلعوه واحد يركض حيل بضعف امير. فاضل مو ضعيف. ها طلعوه بضعف امير. اي ما ماخذين الجسم قصه حلوه. حاطين على وجه فاضل؟ لا وين؟ وش مو شايفين فاضل؟ فاضل ما يطلع. يما يتخترعون. حسابي 100 انا شايفه. بس عندهم سوالف صدق تضحك رنده. انا هم اتونس على تعليقاتهم. انا من شفته متت من الضحك. هاي مطلعين فاضل عود يركض. يعني مرات انزل فيديو بس على تقرا تعليقاتهم. بيش هم يضحكون هم. بس تكون بيهم كلاب. ترى بس قليلين، أربعة أظن ذولا. أربعة ذولا اللي يسقطون بالعالم. بس أربعة ترى. بس اللي عنده نقص يتنمر. ماكو حد يتنمر بدون سبب. انا حسام. أريد لي ليمونة منه، أريد أعصرها على الماي. اكيد انا هسه شبعانه. ذيك ورا الجبنة، ورا الجبنة، ها. أنا ورا الجبنة. شبعانة. إي ورا الجبنة، إي شبعتي وأنا هم شبعت. راح اصير جوعانه واقول حرامات ما اكلت. إي حتى أنا هم وليش تصير الساعة 9، 8:30 يمي. وبودي تدرين شو بودي؟ انا ابغى انام. منو قاعد تاخذينها؟ ما نطلع فيها. بودي أروح للسوق. تعال أنا شبعت هاك. وين؟ هذا تاكلونه ولا لا؟ مش هسه عاكل؟ حطيه بالماعون بالقدر ما خبز رندا. حبيبي ايش طالعه بالفلوس؟ هذا حليب ترى. هذا. ايه حطت يا ولدي يبغى انا اشرب 9 شهور. هسه سوا قام سوى ايه؟ ام القمل ليش تسوي لي؟ اعطيني نبقات وياك. رندا لا خلصتي شو اسمه؟ شو اسمه؟ شيلي هذا الماعون حطيه بيد الخبز. طيب عليك ما عندك عليك. لا عليك. هلا. بحاجة كم شجرة. تعلقوا ما قايل ما عطت عليك. ولك هاي العلاقة كاتلها الوسخ. صدقني هاي العلاقة هاي يصير جرثومة بالمعدة. غسله لنا. خلنا غسل، راح اغسل لنا بهذا القدر. شنو بالماي؟ بالماي. بالماي مال البيض؟ شو قصدي يا خالة قوم هي. ترى البيض غسلته استوني على مود برده. والماي هذا اللي صار بيه بيض. لا ما صار بيه بيض، كل شيء ما بيه. والله ودي انا ما اريد. اريد اتسمم؟ هلا اتسمم. شنو هذا باذنجان خابطين يا ابو تيتا ما ادري شنو. اقول هذا الموجود لا ظلت تعنفصين علينا. انت عم فصل. هو المهم حشوة بطن. لا ظلوا تعايبون. هو المهم حشوة بطن. يجي. تحشو ليس والله. تكلمني. هو المهم حشوة بطن. اللاوي. بيش طبق البزونة حتشبط على غراضي. على شاء الله طلعيه. منو فتح باب غرفتي؟ قومي. قوم انت انت. يا بس بطارية واحدة بيش اتغطى قومي. قوم علاوي. تصرف. عشان تنام بالدار. ولك طلع البزونة. ما اتوقع بزونة، خلاص بزونة كبار ما يسوون هيك قدامي ذاك اليوم شخت. بالدار. ولك سرق الباب مال غرفتي. بس السوداء مو مثلهن. السوداء حبيبتي فتيات. حتى مو دوم اشوفها بالبيت. ما شنو هي؟ أشوف هواي بزون سوداء. عم بيها فطريات شعرها كله واقع. بس هي احبها. سحور شا شو اسمه هو؟ طبعا اسمه سحور. شا خيه شو اسمه؟ ايش يقول فطور؟ شا فطور هذا؟ هي خيه سحور. اقول لكم احنا عليكم والله خلينا نسوي عمل شعبي، كل احنا نتعاون. إيه، عم تجي تشوف البيت نظيف. لا يعني هسه احنا شنو بيتنا جاينا العيد، خو ما يظل هيك مهوس. العيد؟ اي. العيد هو يمتى؟ بعد شهر. لا مو بعد شهر، بعد 3 ايام. وين بعد؟ عمي سوى حمله على البيت مع 3 ايام العيد. لا يا عيد، عيد الفطر؟ عيد الضحى؟ عيد الضحية؟ ما ادري عيد ضحيه مو عيد ضحيه، المهم خلينا نسوي حمله عيد رمضان. على تحكين على منو؟ كل واحد عليه صفحه، مثل اني اروح انا اغسل المواعين. هاي اسهل شيء، ما يحتاج تسوي كراي يغسل المواعين. والبيت من يكنسه؟ انتي. رندا. اني؟ اي. ما بيها حيل. شي ما بيك حيل، كان هم ما بيها حيل. غرفتي ما كنستها. انا علي غرفتي. انا علي اروح شو اسمه. ها انا عندي فكرة، كل ما نكنس غرفته البيت هيك راح يصير نظيف. والهول. الهول؟ وهاي البره. الهول احنا والزباله من يلذبها بالشارع، مثلا ذبيت 4 اسطوله زباله. طب ايش عندنا؟ صدقين 4 اسطوله زباله ذبيت، مشمرين الزعابيل، الشبس مشمر، الشبس بمكان، قواطي الببسي القوطيه بمكان مشمرينها. ايش عندكم؟ تارسين القاع ترس. انتم تجيبون تحطون غراض هناك. هو شنو اجيب انا؟ ما احط تروحين السوق الجمعة ترسلك علاقتين وتجين، طبعا يصير البيت هوسة. من اجيب علاقتين شو انت تلبسين وشو انت تلبس، ما جايبتهن ذابتهن. انا يلا لو حصل نعال من عندهن لو ما حصل. امتى لبست انا من عندكم؟ قبل ما لابسه؟ قبل انا كلها اطلب من البيت. قل اشتري من البالة. ما يعجبني العجل. اي. بس جونكوك يعجبني. جيبي لي جونكوك وها هي بعد ما تشوفين خلقتي. وينك يا مدلل، وينك ما تسأل، طبعك متغير مو ذاك الأول. تعاي تعاي ليا تعاي. سحور سحور يا نايمين، سحور يا نايمين، سحور. الله عليه الكاميرا، شيلي خبز، اشتري لي قدر الخبز وهذا الماعون حطيه بقدر الخبز. يلا. كان اغنية المفضل مال وينك يا مدلل؟ وينك ما تسأل؟ سحور سحور. وذاك الأول. تعاي وليك. لم الخبز حطيه بقدر الخبز، ما اكلتي وعفتي. لم الخبز خليه بقدر الخبز. اي. لم الخبز. اكلتي وعفتي برا وتجي البزازين تعضعض بيه. لحظة ايش فيك قابلة؟ حط الماعون، حط الماعون همه، تقعد الفروخ بعد شوي تتريق. ماعون؟ اي. ماعون خففتك من جوا. مسحيه. شو مسحه؟ شاوي حطيه بالثلاجة قوم. ها غسلته؟ علاوي هاك حطه بالثلاجة. ولك بس الماعون حطيه. ما تحطين انتي. شنو السالفة؟ كلاني. وتردون هيك بهالحالة هاي وبيتنا يصير نظيف، واحد يذبها براس واحد. تدرين هاي تنتن؟ ثلاجة تنتن؟ اي ما كم مرة نتلت فيها؟ ثلاجة تنتل شو اسوي يعني؟ بعدين اموت؟ نعم. يتزوج غيري. oh my God. شو الطينة خلاك النبق؟ نبق طيب. طيب. اخذي هون. خلات خيل على الاسطى. اطلع لك اغنية شو المفضل مال ولا كان دلل؟ يوم جمعة. اسمع. يوم جمعة. يا يمشي على السوق. انا مو البايسكل. عندي بعد ضميته. أغنيتك المفضلة من كنتي قبل؟ اسمع اسمع. يوم جمعة. لا تحطه هنا، هنا حطه. اعترفوا، مو كانت أغنيتك المفضلة؟ اي. اي غني هنو بالله، غني غني غني. خلنا ناكل بعد شوي يقتلني الجوع. كانت أغنيتها المفضلة وينك يا مدلل. ما ابوك خاف يعطش. تدرين. ما ادري. دير بالكم ترى خاف يدود. خش ما ابي هسه شفته. انا قطن. صدق كانت ذكريات هاي الأغنية. حرام الساعة 3 الناس تقول يا الله. قعدت بشغلتين بشغلتين. أطلع لكم دعاء الصباح. انا كنت دائما طلع، بس بعد ما طلع ما ادري ليش. ساعة طلع غير ساعة. احترم نفسك. وليش احنا محترمين نفسنا انت ما تحترمين نفسك؟ لا مراسي 3 نص الليل، ايش عندكم؟ هذا انا. طبعا هاي فيها دايحة. انا احط زانة. البقية ايش عندكم قاعدين؟ خلاص. خلاص. يلا لكم كلنا يروح يشرب مي وينام. انا ما انام هسه، راح العب بوبجي. انا راح اروح انام. راح اطب كونكر، ما بعرف شيء. حبايبي طبيت كارت. هسه احنا اكلنا سحرنا، لازم شو نسوي؟ نروح ننام. لا. بعد شو نسوي؟ كسر خواطر، هم وين يروحون هسه؟ صديقتي مراسلتني تقول لي وينك شعلومة؟ اللي هي فاتحة بث. ما عدت هسه سهلة. لا كلها تتابع، كانت عاجبها بي. جاي هي؟ صديقتي. هذا هسه انا اشيله. الجيزر لا حد يطفي، والكوم اليوم جمعة، انا كل جمعة اسبح. انا هم دواب لين يسبح الجمعة. نشوف ايدي. اباح وين؟ سبحت. بس لا انا محتاج منها. اي شو لا، اسمه؟ ما أريد. ثواب اثوب شيل يسبح الجمعة. اقول شنو هذا الشعر؟ مال سبايك. صديق؟ نعل على ابوك يا سبايك. صدقين كذابة. شمال شنو هذا الشعر؟ طيب شو حطيتها بالعلاقة؟ اي. عمي هذا الشعر. بالبطانية. عبالك شعر مال شو اسمه؟ هو مال واحد سبايك مشيب. هو البطانية سبايك ينام عليها. ليش ينام عليها سبايك؟ صدقيني. سبايك كاتله الجرب. منين كتلة الجرب؟ ترى سبايك اخاف عليه سبحة منه، الدنيا باردة. انا وين العدو؟ بدي اودي للسوق اسبحه سبحة في السوق. 5. يطلع سبايك ابيض. اخاف عليها يوم سبحة، اخاف يتمرض. حمامنا بارد مهلع من فيك شعره. سبايك حتى ولا خلقني يحكي ويانا. يتجاهلني، شايفه كيف بيتجاهلني؟ نبيعه سبايك نبيعه؟ شوف انه بعيد يعطينا. سبايك راح لا يرجع يبيعك. سبايك 150. لا خطية، عاش ويانا أحيات. أنت مو تقولين سبايك مثل ابني؟ ما ابي حيل اروح اسبحه وهاي، عندي خلق اني وايد واحد يسبح. بعد 150. بعد بشيشين 150. مو قلت تعتبره مثل بشيشين. ما ابي حيل اسبحه. أو في كتل الجرب بس عود على 7. هسه بس مشطو. وينك يا مدلل علاوي؟ ما ادري بلا بحاح. ب10 شنو ب10؟ 10 مشتري باي بس مفلش وما جهال. اقول لكم ها. انا بعد شوي راح اطلع الهدوم كلها من البوفيه. ايه. اعبيها بقوان هالبزازين كلها حبل. يا علي. والله العظيم ذيك المرة شفتي يجيبن عليها غرا على هدومي تالي شلبساني. وانا بزوره واحدة ما ادري طب غرفتي فهمت؟ سمعت علاوي لو لا ام بنيني تريد بزازين خذين وديهن لها. على ثابت من دخل. ليش تخليني اشيل من هنا اعيفكم؟ حرام اروح هاي اكو خيمة رنده، شايف هاي الخيمة؟ اروح احط لها بصحراء واقعد بيها. امشي وياك. وين شارده منكم؟ ها وينك ما تسأل. عمي والله لو محصلت لي هسه واحد يبيعني بيت بالاقساط اشتريته. عمي انا عندي تعبت. تابعت هذا وطيت اياه مقدمه. هاي. بس ما محصلت لي واحد يبيع بيت مني. حلو هذا. حلو كله بزازين، معرعر من البزازين والذباب. شنو فايدة حلاته؟ اجيب وتعبيني بالبزازين. بعد. نظف شاي. نظف عيني نظف. بعد نظف. حلوة خو بعد. خدامه عندك انا اكرف لك زباله، نظف. بعد هاي بزونة يوم جيت صورتيها ونشرت الانستا. هاي شلون؟ اي. والله يريد له خدام واحد ينظف لك كون. اقول لكم. بعد تسوي قلت اجيب شربايه. اشعروا في الجوعي. ما تاكلين هذا انا ابوك اكلي هاش. ما بشعرايه اوع. هذا. Thank you so much. هاي تفاح اكلي، هاي برتقال، تعاي. اشعروا في الجوعي. اي هذا مو تفاح احمر وابيض، هذا تفاح. تعالي. هاش تعاي اغسل لك هاي. انا ما اريد تغسلي قبل هذا مال ليش هاي الحنفيه؟ مو هاي حنفيه، هاي تفاحه حمراء. ما اريد شكرا. هاي تفاحه بيضاء. تسلمين بعد قلبي. اروح فدوه، اروح لك فدوه. الله. اول مرة. رنده هاي مال اروح لك فدوه وما ادري هالسوالف. سوالف. هاي تردين هدوم للعيد، وانا قلت لك هذا العيد ما اشتري ولا واحد بيكم. هذا العيد غصبا ما عليكم كلكم تشترون. ما اشتري معنا. هاي بالاصبع مقطع. بحلقك. تردون خيسه بحلقك. اللي يجي من البارح. بحلقك دحش بحلقك هيك بحلقك قبل افتك الاثنين ابوه. مو انا قلت لك تدري ليش هذا العيد ما اشتري ليش؟ لان انا هسه ما عندي اعلانات، ما اقدر اروح. كان منين اجيب لك؟ ما يخصني حياتي، ما يخصني. يلا كم يوم راح ما يشتغل روحها؟ يخصني. اما تشتري لي جيتار بدل جيتار اللي كسرتوه من 2023 لحد. يعني هسه انت ما عندك ولا شيء تلبسينه؟ No، في no. المرة؟ اشتري لي هاي جيتار. بوقتها مدوسة ما تقدر تطلعها. يلا. مو محط النعال بحلقك. لا تحطي النعال بحلقه ولا يحط النعال لا بحلقك. بوفيا وتسلم منها متوسة. ايش دخلك؟ كان شو نسوي؟ رنده شو نسوي بجرود؟ احنا على ساعه تجاوز، على ساعه يجينا الشفل ويسحنا. يظلن تقولين اي يابا من يجيك الشفل ويسح هدومك يا حرام. اهم شيء الملابس، اهم شيء كشخه. ما اشوف ان انا نصور حتى مكانات الزباله، خاف يشيلونا منها، حتى عندنا كل مكان بصوره ذكريات. اي ذكريات جميلة. خاف يشيلون تجاوزات. ذكريات خايسة. ويبنون فشي هنا، نقول اي يابا كان هنا بيتنا. كسرت. كان هنا حمامنا، كانت هنا صحياتنا، كان هنا غرفتنا. عرفت؟ كل مكان لازم نصور بيه. انت لا ظلت تودى الاسماعيلات اللي قايل راسه. اعوج. Wow wow. Bye. اريد ملابس. هم شايفين واحد هيك زبيل. ديري ديري ديري. هم شايفين واحد هيك زبيل. ما بعرف شو اسوي في المعلومة. وتقولين انتم توسخون. شاهي مو بس انه مالت انا وعلاوي ترى. يعني مشتركين بالجريمة. مشتركين بالجريمه انا وعلاوي زبنا مو بس ثاني. هي قالت تحط جعان تحط هنا بلاقية. باعي ما انت حتى دليل. مو بس ثاني ترى. انا اريد. انا وعلاوي مشتركين. دور احط بلاقية. عندك لا عندك تلاقي. ولي لا حبسك 100 عال. ضوجه يقولون ضوجه رنده، ليش كلهم يقولون ضوجه؟ انا هم ضايجة. وين سكينه رنده؟ لا الدنيا ابد مو حلوة، شنو هذا لعبان نفس؟ رنده سكينه وين؟ بجيبي شو تدريني؟ تريد شيء؟ ليمونه ماي الكرتونه يمك. يمك الكرتون مال ماي. شاي تريد؟ اعطيك شاي نبويك، تاك هذا نبو كثير. اقول ليش؟ قولي لي. قولي لي رنده. شو بعد شو؟ اريد جيتار. رنده بيش اجيب جيتار؟ بقملاتي ما عندي، من يجينا اعلان تشتري. قلت متى ينوك. هاي عندي هي مدوسة. Okay انا راح ترى عندي أجمع. اعلانات هواي ببغداد بس انا ما رحت، ما اقدر، انا صايمه يلبسون باروكه ويلبسون بدله ويحطون مكياج، والله تسوي هيك وسوي هيك وسوي هيك، وانا فاطره ما اتحملهن. مو صايمه. والله فاطره ما اتحملهن. يبو شي يقومني عسل عزاك زنيبه يبي. انا راح اروح انطمر. يلا كل من له فراشه ينطمر، يلا خلينا ناخذ لك كاستين ماي واروح لغرفتي. زين هذا النكاسات شفتوهين؟ رندا اعطيك حب مال كلى رندي، علاج مال كلى تردين؟ العيون ترى اثنيناتها مفتوحات، هاي المنة مفتوحة شوفها، هاي المنة مفتوحة لا يقب، الثانية ام البيض مفتوحة. يبو يبو. يا يمه يمه يا زنيبه يمه يا يمه. لازم وحيد ياخذ هاي البوسة، ها، واني لازم هسه اخذ حيب واروح انام، ما عندي خلق.